إن رؤية النبي في المنام أو اليقظة ليست مجرد تجربة روحية، بل هي تجسيد للحب والاحترام الذي نحمله في قلوبنا تجاهه. فعندما نتبع سنته ونتأمل في سيرته نفتح أبوابا من النور والبركة في حياتنا. في هذه الكلمات نستعرض علامات ودلالات قد تشير إلى قربنا من رؤية النبي، لنعيش جميعا في رحاب إيمانه ونور رسالته. تكرار الذكر والصلاة عليه. إذا كنت تجد نفسك تكرر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في أوقات مختلفة من يومك، فإن هذا قد يكون علامة على قربك منه ورغبتك في التواصل الروحي معه. الخشوع في العبادة. عندما تشعر بخشوع عميق أثناء الصلاة أو قراءة القرآن وتجد أن قلبك يتجه نحو النبي صلى الله عليه وسلم، فهذا قد يكون دليلا على أنه يقترب منك في عالم الروح. الصحبة الصالحة. إذا كنت محاطا بأشخاص يذكرون النبي صلى الله عليه وسلم ويقتدون به في حياتهم، فإن هذا قد يكون علامة على أن الله يريد أن يكرمك برؤية النبي في المنام. الأحلام النبوية. إذا بدأت ترى في منامك رموزا أو مشاهد تتعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم، مثل رؤية المدينة المنورة أو الكعبة، فقد تكون هذه إشارات إلى أنه يزورك في عالم الأحلام. الإحساس بالطمأنينة. عندما تشعر بسلام داخلي وطمأنينة عند ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، فإن هذا قد يكون علامة على قربه منك ورحابة قلبك لاستقباله. الاجتهاد في الأعمال الصالحة. إذا كنت تسعى بجد واجتهاد للقيام بالأعمال الصالحة والابتعاد عن المعاصي، فقد تكون هذه علامة على أن الله يكرمك برؤية النبي صلى الله عليه وسلم. الأمنيات الصادقة. إذا كنت تدعو الله بصدق أن يرزقك رؤية النبي صلى الله عليه وسلم وتجد أن الدعاء يخرج من قلبك بصدق، فهذا قد يكون دليلا على استجابة الله لدعائك. الإلهام في المواقف الصعبة. عندما تجد نفسك تتذكر النبي صلى الله عليه وسلم في الأوقات الصعبة ويمنحك ذلك القوة والصبر، فهذا قد يكون علامة على وجوده في حياتك. الاستجابة الفورية للدعاء. إذا وجدت أن دعواتك تتحقق بسرعة بمجرد أن تتذكر النبي صلى الله عليه وسلم، فقد تكون هذه إشارة إلى أن الله يفتح لك أبواب الرؤية. إذا كنت تشعر بحب عميق للنبي صلى الله عليه وسلم وتحرص على اتباع سنته في كل جوانب حياتك، فهذه علامة على قربك منه ورغبة الله في منحك رؤية نبيه. عندما يضيء قلبك بنور الإيمان وتجد نفسك تتذكر سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في كل لحظة، فإن ذلك قد يكون علامة على أن الله يفتح لك أبواب النور لتراه في المنام. تجارب روحانية. إذا كنت تمر بتجارب روحانية رائعة تشعرك بالقرب من الله ورسوله، مثل التأمل في معاني الآيات أو ذكر الله في خلواتك، فقد تكون هذه إشارات تشير إلى قرب رؤية النبي صلى الله عليه وسلم. الشعور بالحنين. عندما تشعر بحنين عميق إلى المدينة المنورة أو إلى حياة النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا الحنين يملأ قلبك، فقد يكون هذا علامة على أنك على أعتاب تجربة روحانية مميزة. تحقيق الأمانة. إذا كنت تسعى جاهدا لتحقيق الأمانة في حياتك سواء في العمل أو العلاقات، وتجد أن كل ما تفعله يذكرك بسيرة النبي صلى الله عليه وسلم، فقد تكون هذه دلالة على أنه يراقبك ويشجعك. حضور الذكر. عندما تجتمع مع الأصدقاء أو العائلة لذكر الله والنبي صلى الله عليه وسلم، وتجد أن القلوب تتفتح
وتستشعر السعادة، فقد تكون هذه لحظة تسبق رؤية النبي في المنام. الإرادة القوية: إذا كنت مصمما على اتباع سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في كل جوانب حياتك، وتجد أن هذه الإرادة تعزز من إيمانك، فقد تكون علامة على قربك منه. الاستغفار والندم: عندما تجد نفسك تكثر من الاستغفار والندم على الذنوب، وتطلب من الله أن يغفر لك ويقربك من النبي، فقد تكون هذه علامة على قرب رحمة الله ورؤية نبيه. إذا كنت تسعى لتعليم الآخرين عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وتعزيز محبته في قلوبهم، فقد تكون هذه علامة على أنك تسير في طريق تيسير رؤية النبي. الفرح عند ذكره: عندما تشعر بفرح وسعادة عميقة عند ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، وتجد أن هذه المشاعر تعزز من إيمانك، فقد يكون هذا علامة على قربه منك. التفكر في سنته: إذا كنت تقضي أوقاتك في التأمل والتفكر في سنته وأخلاقه وكيف يمكن أن تطبق تعاليمه في حياتك اليومية، فإن هذا السعي نحو الاقتداء به قد يكون علامة على أن الله يفتح لك أبواب الرؤية ويحيي في قلبك شغفا لا ينتهي. تحقيق القيم النبوية: إذا كنت تسعى جاهدا لتحقيق القيم النبوية في كل تعاملاتك، بدءا من الصدق والأمانة وصولا إلى الرحمة والمودة، فقد تكون هذه الجهود علامة على أنك تسير في الطريق الصحيح نحو الاقتراب من النبي صلى الله عليه وسلم. الاستجابة للدعاء: عندما تجد أن دعواتك لرؤية النبي صلى الله عليه وسلم تتكرر في صلواتك، وتلاحظ استجابة الله لك في أمور أخرى، فقد تكون هذه علامة على أن الله يكرمك برؤية نبيه في المنام أو اليقظة. الشوق للمدينة: إذا كان لديك شوق عميق لزيارة المدينة المنورة وتجد نفسك تحلم بالذهاب إلى هناك، فهذا الشوق قد يكون علامة على أنك تسعى إلى رؤية النبي صلى الله عليه وسلم، فالقلب الذي يحب النبي يجد في المدينة سكنا. الاستشعار بالبركة: إذا كنت تشعر بالبركة في حياتك عند ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، وتجد أن الأمور تسير بسلاسة، فإن هذه العلامات قد تشير إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم قريب منك، وأن الله يفتح لك أبواب الرزق والرحمة. رؤية النبي في الطاعات: عندما تجد أن كل طاعة تقوم بها، سواء كانت صلاة أو صدقة، تجعلك تشعر بقرب النبي منك، وتجد نفسك تتذكره في كل لحظة، فإن هذا قد يكون علامة على أن الله يكرمك برؤية نبيه. إذا كنت تشعر بالاستعداد الداخلي للقائه وتعيش كل لحظة في انتظار تلك الرؤية، فكن على يقين أن الله يختار عباده الذين يستعدون لقربه، وقد تكون هذه الاستعدادات علامة على أنك ستشهد رؤية النبي صلى الله عليه وسلم في المنام أو اليقظة. السعي للهدى: عندما تسعى بجد للابتعاد عن المعاصي وتلتزم بمبادئ الإسلام، وتجد في نفسك رغبة قوية في الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم، فإن هذه المساعي قد تقربك منه وتجعل رؤيته في المنام أمرا ممكنا. الرحمة في التعامل: عندما تلتزم بمعاملة الآخرين برحمة ولطف، وتذكر دائما أن هذه هي صفات النبي صلى الله عليه وسلم، فقد تكون هذه الأعمال الصالحة علامة على أنك تسير في درب الاقتداء به، مما قد يفتح لك أبواب الرؤية.